لا يتجاوز عدد سكانه 3 ملايين نسمة. البلد الأوروبي الأكثر استقبالا للاجئين الأوكرانيين مقارنة بعدد السكان. سمعنا عنه أكثر من مرة في عناوين الأخبار بسبب احتمال لوجود غزو روسي مرتقب لهذا البلد الحدودي مع أوكرانيا. ليس الغزو وحده هو ما يقلق مولدوفا وأهلها الذين تحكمه امرأة تدعى مايا ساندو، وإنما هذا البلد الزراعي يعاني من فقر شديد وتلوث هو الأضخم في أوروبا، كما أن سكانه هم الأكثر شربا للكحول في العالم، مما يجعل معدل أعمارهم يتراجع. حقائق غريبة ومعلومات تسمعها لأول مرة عن مولدوفا، فهيا بنا نتعرف عليها سويا. بيسارابيا. كانت مولدوفا واحدة من ضمن دول الاتحاد السوفيتي تعرف باسم بيسارابيا، وعند انهيار الاتحاد في أغسطس عام 1991 أعلنت استقلالها واتخذت اسم مولدوفا. بعد عام واحد أصبحت عضوا في الأمم المتحدة، ومنذ ذلك التاريخ واجهت مولدوفا مجموعة من التحديات، منها بناء سيادة الدولة مع صعوبة إيجاد قادة سياسيين غير مرتبطين مع روسيا، إضافة إلى الانتقال من الاقتصاد الخاضع للسيطرة إلى اقتصاد السوق الحرة. وأكثر التحديات التي واجهتها وما زالت إلى الآن هو أن الصناعة المولدوفية كانت تقع في منطقة ترانسدنستريا الانفصالية، والتي أعلنت استقلالها عن مولدوفيا عام 1990 دون اعتراف الأمم المتحدة بها، وأطلقت على نفسها اسم جمهورية بريدنستروفيا المولدوفية. على أثر ذلك اندلعت حرب أهلية قصيرة لم تستمر طويلا، ورغم وقف النار ظلت العلاقات متوترة بين مولدوفا وإقليم ترانسدنستريا، ولا تزال القوات الروسية موجودة في المنطقة الأمنية، كما يتحدث 60% من سكان هذا الإقليم اللغة الروسية. وتعرض الإقليم لتراجع كبير في عدد السكان بسبب ذلك النزاع الذي رغم كونه مجمدا فهو يهدد دائما بتفجر الأوضاع. وحاليا يتوقع على نطاق واسع اندلاع حرب هناك بدعم روسي. البلد الزراعي. تحد مولدوفا أوكرانيا من 3 جهات، ورومانيا من الجهة الرابعة الغربية، ويقع الجزء الأكبر من الجمهورية بين نهري بروت ودنستر. اللغة الرسمية في هذا البلد هي اللغة الرومانية، كما أن جل مواطنيها ينحدرون من الإثنية الرومانية أيضا. ويحق لكل مواطن مولدوفي من أصول رومانية الحصول على جواز سفر روماني، وبما أن رومانيا من ضمن دول الاتحاد الأوروبي، الأمر الذي يسمح للمواطن المولدوفي السفر إلى أوروبا والعمل فيها. ويلجأ السكان هناك إلى السفر نحو أوروبا للهروب من الفقر الذي تعاني منه البلاد، حيث يعيش حوالي 19% من سكان الريف في مولدوفا في فقر شديد، مقابل 5% في المناطق الحضرية. وتقتصر الفرص الاقتصادية في ريف مولدوفا بشكل أساسي على الزراعة. أعظم موارد مولدوفا هي تربتها الخصبة ومناخها الدافئ والمعتدل، وكلاهما يساهم في الإمكانات الزراعية للبلاد، إذ أن أكثر من نصف أراضي الدولة صالحة للزراعة، وتستخدم معظم تلك الأراضي لزراعة محاصيل مؤقتة، ويستخدم حوالي عشر الأرض لزراعة محاصيل دائمة. وأشهر الزراعات هناك هي زراعة العنب الذي يغطي حوالي 3% من مساحة الدولة. كما تمتلك مولدوفا شبكة متطورة من الأنهار والجداول تصب جميعها جنوبا في البحر الأسود، وتتواجد الغابات في شمال ووسط مولدوفا، بينما يمر حزام السهوب في الجنوب. وهناك أكثر من 1500 نوع من النباتات في الجمهورية، وكانت مولدوفا الأقل حضارية من بين جميع الجمهوريات السوفيتية. أدى التصنيع إلى نمو المدن الكبيرة والصغيرة في كل جزء من الجمهورية، وتطورت العاصمة كيشناو بشكل كبير، وأصبحت المركز الاقتصادي والإداري والثقافي للجمهورية.
تشمل الموارد الطبيعية الأخرى بالإضافة للتربة الخصبة كميات محدودة من الليجند الموجود في الجزء الجنوبي من البلاد، والفوسفوريت والجبس الموجودين في جميع أنحاء مولدوفا. كما تم اكتشاف رواسب من الغاز الطبيعي في الجزء الجنوبي من البلاد. ويعتمد القطاع الصناعي في اقتصاد مولدوفا بشكل أساسي على معالجة الأغذية، مع استمرار تطوير صناعة بناء الآلات وهندسة الطاقة والسلع الاستهلاكية ومواد البناء. الثقافة والاتصالات. أغلبية السكان في مولدوفا يعتنقون الديانة المسيحية، والأغلبية منهم ينتمون إلى الكنيسة الأرثوذكسية. وكدولة أرثوذكسية شرقية بشكل رئيسي، تحتفل مولدوفا بالأعياد المسيحية. أما عن الإسلام هناك فقد بدأ ينتشر بشكل ملحوظ مؤخرا، ويصل عدد المسلمين فيها إلى ما يقارب 30,000 مسلم. وفي عام 2011 اعترفت جمهورية مولدوفا بالدين الإسلامي قانونيا. لا تزال الروابط التاريخية بين بيساربيا ورومانيا والقرابة العرقية للمولدوفيين والرومانيين تنعكس في ثقافة مولدوفا. واشتهرت البلاد في الحقبة السوفيتية بجودة تعليمها الموسيقي، حيث عمل العديد من الملحنين والمقاولين الروس في هيئة التدريس بأكاديمية كيشناو للموسيقى. ويعتبر أركادي لوكسمبورغ أحد خريجي الأكاديمية ملحنا عالميا. وكدولة نامية فإن نظام النقل في مولدوفا ليس بنفس معايير الدول الأوروبية، ومع ذلك استثمرت البلاد مبالغ كبيرة من المال في البنية التحتية للنقل في السنوات الأخيرة الماضية. تمتلك مولدوفا بنية تحتية قوية للاتصالات السلكية واللاسلكية، فيوجد بها واحدة من أفضل وأرخص خدمات الاتصالات والإنترنت في العالم. والعملة الرسمية في البلاد هي الليو المولدوفي، ويرمز له بالرمز MDL. السياحة. لأن مولدوفا دولة بعيدة ونائية، فهي وجهة مناسبة للأشخاص الذين يبحثون عن العزلة والهدوء وكذلك المغامرة، حيث تنفرد مولدوفا بمجموعة من المناظر الطبيعية الخيالية مثل الأنهار والوديان. والوقت المناسب لزيارتها في الفترة ما بين مايو ويوليو. كما تمتلك بعضا من الأماكن التاريخية المثيرة مثل المتاحف، حيث يوجد فيها أكثر من 100 متحف، بالإضافة للحدائق الكبيرة والمساحات الخارجية. كما تضم مولدوفا العديد من الكهوف التي يمكن استكشافها، بما في ذلك كهف المفاجآت. وهناك عدد قليل فقط من المولدوفيين يتحدثون الإنجليزية، لذا فاحرص قبل السفر على تعلم بضع كلمات من الرومانية أو الروسية. ومن الغريب أن تكون مولدوفا البلد الأكثر تلوثا في أوروبا، بالرغم من أنها بلد غير صناعي، لكن السبب في ذلك يعود إلى التصنيع الثقيل خلال الحقبة السوفيتية وعدم التخلص من النفايات بشكل سليم. كما يؤدي الاقتصاد الزراعي التقليدي في مولدوفا أيضا إلى تلوث المياه الجوفية وجريان الأسمدة في المجاري المائية. كما تعاني البلاد من مشاكل صحية كبيرة، لأن سكان مولدوفا هم أكثر من يشربون المشروبات الكحولية في العالم، حيث يستهلك المواطن المولدوفي العادي 18.22 لترا من الكحول سنويا، أي حوالي 3 أضعاف المتوسط العالمي البالغ 6.1 لتر. ومن المحتمل أن معدلات الاستهلاك هذه هي التي تؤثر في متوسط العمر المتوقع المنخفض نسبيا في البلاد. فما رأيك بهذا البلد الصغير الصاحب الأزمات الكبيرة؟ وهل تتوقع أن تقوم روسيا بغزو مولدوفا كما فعلت في أوكرانيا؟ أخبرنا رأيك في التعليقات. وللمزيد حول أوكرانيا وطبيعة الحياة هناك، شاهد من هنا هذا الوثائقي.